ايه هو هرمون الدي اتش تي وازاي بيتسبب في تساقط الشعر وايه العلاجات المتاحه للهرمون ده او للتساقط بسبب الهرمون ده؟ الدي اتش تي او الدهيدروتستوستيرون ده يعتبر هرمون مشتق من هرمون الذكوره اللي هو التستوستيرون، والزياده في هرمون الدي اتش تي دي ممكن تتسبب في ظهور شعر الوجه عند النساء والصلع النمطي او الوراثي سواء عند الرجال او عند السيدات. والحكايه دي دايما بتبدا بترقق الشعر تدريجيا، الشعر بتاعك بيبدا يخف لحد ما يوصل لدرجه الصلع او الفراغات بعد كده، ولكن عند بعض الناس بيتوقف عند الترقق بس، وفي الاغلب بتبقى عند السيدات بس. وهرمون الذكوره بيتحول لدي اتش تي عن طريق انزيم اسمه 5 الفا، والدهيدروتستوستيرون ده بيلتصق في البصيلات ويبدا يتسبب في انها تتليف وتنكمش وحجمها يظهر. وانكماش البصيلات ده بيتسبب في ان دوره حياه الشعر نفسها تكون اقصر وتضعف وتتساقط. ده غير ان هرمون الدي اتش تي بيتسبب برضه في بطء النمو بتاع الشعر بعد كده. وتساقط الشعر الناتج عن هرمون الدي اتش تي ده بيكون موجود في السيدات والرجاله، ولكن انتاج هرمون الدي اتش تي كمان بكثره عند السيدات ممكن يتسبب في حاجات تانية اكتر من تساقط الشعر. يعني ممكن يتسبب في خشونه الصوت، وممكن يظهر شعر في الوجه عند السيدات وفي الصدر وفي الايدين كمان والرجلين. وطبعا التساقط الناتج عن هرمون الدي اتش تي ده له علاجات كتيره جدا، وانا هقول لك في الفيديو ده على اشهر العلاجات المعروفه واللي ممكن الدكتور بتاعك يكتبها لك في حاله التساقط اللي من النوع ده. اول حاجه واشهر حاجه طبعا هو المينوكسيديل، وده بيكون اول اختيار للدكتور لما يلاقيك بتعاني من صلع نمطي او وراثي سواء كنت راجل او ست. ده غير ان هو يعتبر العلاج الموضعي الوحيد اللي تمت عليه الموافقه من الاف دي اي لمحاربه الصلع الوراثي، بالاضافه طبعا ان هو بيأثر على دوره حياه الشعر وبيخليها اطول شويه. والمينوكسيديل بيجي في تركيزين، التركيز الاول بيكون 2% وده مخصص للنساء او الناس اللي عندها تساقط خفيف قوي، وفي الغالب بيبقى للنساء. اما التركيز الثاني بيبقى 5% وده مينلي للرجاله اللي بتعاني من الصلع النمطي او الصلع الوراثي. والمينوكسيديل زي اي دواء ليه اعراض جانبيه كتير، لكن اشهر اعراضه الجانبيه هي ان البروبلين جلايكل اللي هو بيتخفف فيه المينوكسيديل ده بيسيب رواسب على فروه الراس بتتسبب في القشره وتهيج فروه الراس كمان. اما تاني علاج وهو خاص بالنساء وهو سبايرينولاكتون، والدكاتره بيكتبوه للنساء اللي عندهم صلع وراثي او حاجه اسمها الشعرانيه اللي هي زياده الشعر بتاع الوجه بكثافه. سبايرينولاكتون بيمنع مستقبلات الاندروجين من المبيض، ومعظم الدكاتره بيكتبوا جرعه 200 مللي في اليوم لكل واحده علشان تساعد في استعاده شعرها او توقف الشعرانيه. ولكن برضه زي اي دواء ليه اعراض جانبيه، وهي اضطرابات الدوره الشهريه والتعب وحنان الثدي واضطرابات الدم. ثالث علاج ومن اشهر العلاجات برضه واخد موافقه الاف دي اي وهو الفينسترايد. الفينسترايد بيوقف انزيم 5 الفا ريدكتيز اللي هو بيحول التستوستيرون لدهيدروتستوستيرون، وطبعا مش بيتم وصفه للنساء في سن الانجاب لانه بيزيد من خطوره تشوه الاعضاء التناسليه عند الاطفال الذكور. يعني لو انت حامل في ولد او حملتي عامه خطر جدا ان انت تستخدمي الفينسترايد، ويفضل ما تستخدموش اساسا. نيجي بقى للنقطه الثانيه وهي العلاجات اللي ممكن تساعد في علاج ترقق الشعر، واولهم وعلى راسهم طبعا اللي هي البلازما او البي ار بي، ودي بتكون عن طريق سحب كميه من الدم وبتدخل في جهاز كده. الجهاز ده بيفصل البلازما لوحدها، بعد كده بيتم حقن البلازما ديت المحمله بالغذاء والفيتامينات، وبيبدا حقنها تاني في فروه الراس حوالين البصيلات، وطبعا كده معناه غذاء اكبر للبصيلات وتقدر البصيله تقاوم الهجوم اللي عليها من الدي اتش تي او من اي اسباب تانية. وبيكون مفعولها قوي في حالات التساقط الخفيف، وممكن تستخدم كعامل مساعد قوي جدا مع الصلع الوراثي، لكن مش اساسي لعلاج الصلع الوراثي، وينفع جدا مع النساء اكتر من الرجال. اما الطريقه الثانيه هي علاج تساقط الشعر بالليزر، وعلاج تساقط الشعر بالليزر بيساعد في تقليل تساقط الشعر وبيحفز نمو الشعر كمان. وميزه الطريقه دي ان ما فيهاش اي تدخل جراحي ولا فيها اي الم، وبتساعد في تدفق الدم اكبر للبصيلات، ودم اكتر يعني غذاء اكتر يعني بصيلات اكتر. وده بيكون عن طريق توجيه اشعه الليزر اللي هي بتكون منخفضه الفوتونات، ودي بتدخل في فروه الراس وبتعمل تنشيط للدوره الدمويه، وبعد كده ضخ الدم بيزيد في فروه الراس وبالتالي مبقاش عندك مشكله. واجهزه الليزر بيتم استخدامها فعلا في بعض العيادات، ده غير ان هي بتتباع على الانترنت ومواقع التسوق الالكتروني، وفي منها انواع كتيره جدا الغالي والرخيص، وكنت عملت فيديو عنها قبل كده. اما اخر اختيار ليك في حالات الصلع بالفعل هي زراعه الشعر. وزراعه الشعر عمليه جراحيه بيتم فيها نقل البصيلات الصحيه من المنطقه المنحه اللي بتبقى ورا دي وتتحط في الاماكن اللي فيها الفراغات هنا، ودي لا ينصح باستخدامها الا لما يتوقف عندك التساقط تماما وتثبت على مرحله معينه من الصلع. طب ده بالنسبه للعلاجات. في بقى اكلات كمان ممكن تحارب بيها هرمون الدي اتش تي. اول حاجه اكلات غنيه بالبيوتين زي صفار البيض والمكسرات. تاني حاجه اكلات غنيه بالليسين زي القهوه والشاي الاخضر والشاي الاسود والبيض المسلوق وبذور اليقطين وبذور الكتان والفول السوداني. تالت حاجه اكلات غنيه بالليكوبين زي الطماطم والبطيخ والموز والمانجا والشمندر والجريب فروت. رابع حاجه اكلات غنيه بالزنك زي السبانخ واللفت والمشروم. كل دي اكلات ممكن تساعد في تقليل هرمون
هرمون الدي اتش تي وتاثيره على الشعر، وبالتالي شعر صحي اكتر وجسم صحي كمان، مش بس شعر. عايزك تعرف برضه ان ترقق الشعر ممكن يكون بسبب خلل في الهرمونات، مش بس هرمون الدي اتش تي، ممكن يبقى هرمون زي الغده الدرقيه. ولكن لو التساقط عندك بسبب هرمون الدي اتش تي يبقى اختار العلاج المناسب من كل العلاجات اللي احنا قلناها دي، بس طبعا لازم ترجع للدكتور بتاعك الاول قبل استخدام اي حاجه تانية. بالاضافه انك لازم تحافظ على نمط حياه صحي وتنام كويس جدا، وتجرب الروتين اللي انا هحطه لك فوق دلوقتي ده، بس لازم تسال فيه الدكتور بتاعك الاول، لان الروتين ده هو اللي جاب معايا نتيجه، وباذن الله تشوف نتيجه اسرع مما تتخيل. وفي النهايه لو عندك اي اسئله ممكن تسيبها في كومنت، وما تنساش تشترك في القناه على اليوتيوب، وتعمل فولو ولايك وشير على الفيسبوك بنيه نشر الخير ونفع الغير باذن الله.